المقدمة. يتناول الكتاب القصير التالي التقوى وجوانبها المختلفة. إن تطبيق الدروس التي تمت مناقشتها سيساعد المسلم على اكتساب الأخلاق الحميدة. فوفقاً للحديث الموجود في جامع الترمذي رقم 2003، أشار النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى أن أثقل شيء في ميزان يوم القيامة هو الأخلاق الحميدة، وهي إحدى صفات النبي محمد صلى الله عليه وسلم التي أثنى عليها الله تعالى في سورة القلم الآية 4 من القرآن الكريم: وإنك لعلى خلق عظيم. لذلك فإن من الواجب على جميع المسلمين أن يتعلموا ويعملوا بتعاليم القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ليصلوا إلى الأخلاق الحميدة. ما هي التقوى؟ التقوى هي أن يخصص المسلم باطناته، نيته، وظاهر أفعاله لطاعة الله تعالى، وذلك بتنفيذ أوامر الله تعالى واجتناب نواهيه ومواجهة القدر بالصبر، وهي تشمل الإعراض عن طاعة كل شيء إلا إذا كانت هذه الطاعة تؤدي إلى طاعة الله تعالى، في مثل الطاعة للرسول لكريم محمد صلى الله عليه وسلم تؤدي إلى طاعة الله تعالى. سورة النساء الآية 80: ومن يطع رسول فقد أطاع له. لذلك فإن التقوى تشير إلى عمل القلب والجسد، فالجوارح الظاهرة تتبع أوامر القلب الباطني، وبعبارة أخرى فإن القلب هو الملك الذي يأمر الجنود أي الجوارح الظاهرة. وقد أشار إلى ذلك حديث موجود في صحيح مسلم برقم 4094، حيث نصح لنبي لكريم محمد صلى الله عليه وسلم بأنه إذا طهر القلب لروحي لئن سان طهر جسده كله، ولكن إذا فسد القلب لروحي فسد الجسد كله. قد نصح القرآن لكريم بأن الإنسان لا يمكن أن يحقق النجاح إلى عند ما يكون قلبه لروحي سليما نقيا. سورة الشعراء الآيتان 88 و 89: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إن القلب لا يصحو إلا إذا طهره من الصفات السيئة واستبدل بها الصفات الحسنة التي وردت في القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. إن أصل كل الصفات السيئة هو الرضا عن النفس، فإذا كان الإنسان غير راضٍ عن صفاته السيئة فإنه يجتهد في إزالتها، أما إذا كان راضياً عن نفسه فإنه لن يجتهد في إزالتها، وهذا لن يؤدي إلا إلى زيادة الصفات السيئة في الإنسان. وعندما يجتهد المسلم في اكتساب الصفة الحسنة فإنه يحسن علاقته بالله تعالى، مثل للصبر على أحكمه، علاقته بالناس، مثل الإخلاص في للنصح لهم. إن من صفات التقوى اليقظة من مراقبة الله تعالى، وهذا يعني أن المسلم يدرك تمام الإدراك أن الله تعالى يرى ويسمع كل أقواله وأفعاله وأفكاره ورغباته. ورغم أن كل المسلمين يؤمنون بهذا إلا أن كثيرين يفشلون في العمل بهذه الحقيقة طيلة يومهم. إن الغفلة عن هذه الحقيقة تؤدي إلى الذنوب والمعاصي، وعندما يتحلى المسلم باليقظة الحقيقية ولا يغلب عليه الغفلة إلا نادراً، فإن ذلك يؤدي إلى الحياء الحقيقي من الله تعالى، وهذا هو الذي لا يرتكب في الخفاء عملاً يخجله لو فعلها أمام الناس. وعندما يتحلى المسلم باليقظة الحقيقية لله تعالى فإنه يصل إلى درجة الكمال في الإيمان، وعندما يصل المسلم إلى هذه الدرجة العالية من الإيمان فإنه يعمل ويعبد الله تعالى كأنه يشاهد الله تعالى وهو يراقب ظهرها وبطنه، وهذا يلهمها الامتناع عن المعاصي ويشجعها على القيام بالأعمال الصالحة. لا يمكن للمسلم أن يحقق اليقظة الحقيقية لرؤية الله تعالى الشاملة إلا بإقامة جميع واجباته وفقاً لشروطها وآدابها، كما يجب على المسلم أن يبتعد عن جميع أعمال المعاصي سواء كانت كبيرة أو صغيرة، وإذا زلت فعليها أن يتوب بسرعة وصدق. وهذا يشمل قضاء ما فاته المسلم من الواجبات بحسب طاقته وأداء حقوق الناس التي انتهكت. فإذا تحقق ذلك ينبغي للمسلم أن يسعى إلى إقامة الأعمال الصالحة التطوعية المستحبة التي جاءت في سنن النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وإن لم يتمكن من القيام بها كلها فعليه أن يرتب الأعمال التطوعية حسب الأولوية التي حددها النبي صلى الله عليه وسلم، أي أنه لا ينبغي له أن يختار الأعمال حسب أهوائه. وأخيراً عليه أن يبتعد عن الأعمال التي لم تصنف على أنها معاصي بعد،
والتي يكرهها الإسلام، مثل الإفراط في استخدام شيء مباح. وقد لخص هذه الخطوات في حديث موجود في صحيح البخاري رقم 6502. هذا الحديث ينصح بأن من حقق هذا سيتمكن من الله تعالى حتى لا يعمل إلا بما يرضيه، وهذا التمكين يشمل اليقظة لرؤية الله تعالى الشاملة من بين الأمرين، وهما فعل الخيرات والامتناع عن المعصية، فإن الأمر الأخير هو الأهم، فالمحظورات غالبا ما تنتهك حقوق الخلق، ومنع ذلك أهم من أداء الواجبات. ولهذا قيل إذا لم يستطع الإنسان أن يعبد الله تعالى فلا يعصيه. ويدل على ذلك حديث موجود في صحيح البخاري رقم 7288. أمر النبي محمد صلى الله عليه وسلم الناس بالامتناع تماما عن محظوراته وأمرهم بتنفيذ أوامره حسب قوتهم، وذلك لأن الامتناع عن فعل شيء بدني أسهل عموما من القيام بعمل صالح، أي أن الخمول أسهل عموما من النشاط. من الضروري أن يفهم المسلمون حقيقة تحميهم من أكبر خطيئة الكبر، والتي يكفي مقدار ذرة منها لإدخال الإنسان إلى النار. وقد ثبت ذلك في حديث صحيح مسلم رقم 265. والحقيقة أن أي نجاح يحققه الإنسان في أمور الدنيا أو الدين إنما هو برحمة الله تعالى، ولا يمكن أن يحصل على أي خير مثل التقوى إذا لم يزوده الله تعالى بالمعرفة والإلهام والقوة والفرصة للقيام بذلك. والفخر بجهود المرء وإنجازاته أكثر من كاف لتدمير نجاحه. وعندما لا يعطي المسلم قيمة لعمله الصالح ويظل بدلا من ذلك شاكرا لله تعالى، فمن المأمول أن يجعل الله تعالى عمله مميزا في الدنيا والآخرة. لا يمكن للمسلم أن يحقق التقوى إلا عندما يعتقد أنه ليس أفضل من الآخرين. ومن المهم أن نفهم هذا، لأن المرء لا يعرف الغاية النهائية لنفسه أو للآخرين. كثير من الناس الذين ظهروا أشرارا أصبحوا طيبين ثم أصبحوا أشرارا. إن النحافة والكثرة من المسلمين الذين يظهرون الخير سيدخلون النار يوم القيامة. ومن أمثلة ذلك حديث في صحيح مسلم رقم 4923 يصف 3 أشخاص سيذهبون إلى النار بسبب سوء نيتهم، على الرغم من أنهم يظهرون كمسلمين عظماء، وهم علم ورجل خير وشهيد. التواضع صفة مهمة وواضحة يجب على الجميع تبنيها، فكل ما يملكه الإنسان من خير فقد وهبه الله تعالى له، فكيف يفتخر الإنسان بشيء مخلوق وينتمي بطبيعته إلى غيره؟ إن مصدر التواضع وكذلك الصفات الحسنة الأخرى ليس الرضا عن النفس، في حين أن أصل الكبرياء والعديد من الصفات السيئة الأخرى هو الرضا عن النفس. عندما يرضى الإنسان عن نفسه فإنه يعمى عن عيوبه ولا يرى إلا الكمال في نفسه. سيعتقد هذا الشخص دائما أنه جيد بما فيه الكفاية، وبالتالي لا يحتاج إلى التغيير للأفضل، لأنه قد حقق بالفعل شخصية نبيلة. إن الإنسان الذي لا يرضى عن نفسه يجد من السهل عليه ملاحظة عيوبه السلبية، مما يسمح له باستئصالها حتى يصل إلى الأخلاق الحميدة. يظل هذا الإنسان متواضعا حتى لو حقق هدفه، لأنه يدرك حقا أن الله تعالى منحه المعرفة والإلهام والقوة والفرصة لتحقيق هدفه. عندما يصبح الإنسان متيقظا لذاته، فإنه يساعده على التحكم في رغباته وبالتالي منع الذنوب. هذا المسلم سوف يقوم بالأعمال الصالحة باستمرار ويتجنب الذنوب. هذه هي الطاعة الحقيقية والعبودية لله تعالى، والتي هي نتيجة لعدم رضا المرء عن نفسه. ومع أن هذه الطريقة مفيدة في اكتشاف الصفات السلبية لدى الإنسان، إلا أن هناك طرقا أخرى، وكلها تساعد المرء على تبني التقوى. يمكن للمسلم أن يصبح طالبا لدى عالم متمرس يمكنه مساعدته في اكتشاف عيوبه وتعليمه كيفية إزالتها بتوجيه من القرآن الكريم وأحاديث النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. يجب على المسلم أن يحرص على أن يكون له أصدقاء صالحون، لأن الإنسان يقاس بصاحبه، وقد ثبت هذا في حديث موجود في سنن أبي داود رقم 4833.
كما أن الصديق الصالح يساعد المسلم على ترك الصفات السيئة وتبني الصفات الحسنة. من المهم أن يتقبل المسلمون النقد البناء من الآخرين، فقد يدل ذلك على الكبرياء لمن لا يقبله، والنقد المفيد ممتاز في مساعدة المرء على اكتشاف عيوبه من أجل إزالتها. وأخيراً، من المهم أن يكون المرء على دراية بسلوك الآخرين وتأثيره على المجتمع. بمعنى، إذا كان سلوك شخص ما يزعج الناس، فمن المرجح أن يكون ذلك صفة سيئة يجب تجنبها. وإذا كان سلوك شخص ما يرضي الناس، فمن المرجح أن يكون ذلك صفة جيدة يجب على المسلمين تبنيها. هذا الإدراك الحاد هو أداة مهمة لأولئك الذين يسعون إلى التقوى. وهناك جانب آخر من جوانب التقوى، وهو قبول المصير الإلهي بصبر، مع العلم أنه لا يحدث شيء في الكون إلا بقرار من الله تعالى. في الواقع، لا يمكن للخلق بأكمله أن يمنح أو يرفع نعمة عن شخص ما دون إذن الله تعالى. وقد نصح بذلك في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 2516. وقد نصح النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في سنن ابن ماجه رقم 79 بأن يتقبل الشخص كل ما يحدث في حياته حتى لو أزعجه، لأنه لا شيء يمكن أن يغير النتيجة. عندما يندم الشخص على اعتقاده أنه كان بإمكانه منع حدوث شيء ما، فإن هذا يدعو الشيطان فقط لإلهامه نحو نفاذ الصبر وعدم الرضا عن اختيار الله تعالى. يجب على المسلم أن يكون على ثقة من أن الله تعالى يختار فقط الأفضل لعباده، حتى لو منعهم قصر نظرهم من ملاحظة الحكمة وراء الاختيار. سورة البقرة، الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. لذلك فمن المهم لكل مسلم أن يضبط سلوكه ولا يعترض بفعله أو بقول على اختيار الله تعالى، فإذا استمر المسلم على هذا السلوك انتقل من الصبر إلى الرضا، وهذا عندما يفضل اختيار الله تعالى على اختياره ورغباته فلا يتمنى تغير الأمور، أما للصبر فيتمنى تغيير الأمور بلا ويدعو بذلك، ولكنه لا يشكو من قضاء الله تعالى، وكلاهما ممتاز واستحقان أجرا عظيما. أما للرضا فهو مرتبة أعلى وعلامة أعلى على عبودية الإنسان لله تعالى. إن عدم الصبر صفة مذمومة لا تؤدي إلا إلى غضب الله تعالى، وعدم الصبر على اختيار الله تعالى أسوأ من الشخص الذي يتناول دواء مرا يشفيه ثم يغضب من الطبيب الذي وصفه له. فالأشياء التي يختارها الله تعالى قد تكون مرت لكنها في الحقيقة تشفي الإنسان على المدى البعيد. إن هذا العلاج قد ينقذ الإنسان من نار جهنم يوم القيامة، لذلك فإن عدم الصبر ليس هو الموقف الصحيح الذي يجب اتخاذه. ومن المهم أن نلاحظ أن الصبر أو الرضا لا يعني عدم الدعاء إلى الله تعالى، فهناك أدلة واضحة في التعاليم الإسلامية تثبت أن ذلك عمل صالح. سورة غافر، الآية 60. وقال ربكم ادعوني استجب لكم. وقد أشارت أحاديث كثيرة إلى أهميته، منها حديث جامع الترمذي برقم 3371 الذي يؤكد أن الدعاء هو جوهر العبادة، كما أنه من سنن الأنبياء عليهم السلام، وعلامة من علامات العبودية لله تعالى. فينبغي للإنسان أن يدعو بالخيرات التي وردت في القرآن الكريم وأحاديث لنبي محمد صلى الله عليه وسلم، أن يصبر أو يرضى بالنتيجة حتى وإن كانت تخالف رغبته. والجانب التالي من التقوى هو أن يتعلم المسلم أن يتجنب الأشياء التي لا تعنيه، بل إن النبي محمد صلى الله عليه وسلم نصح بأن المسلم لا يمكن أن يبلغ درجة الكمال في الإيمان حتى يتصرف على هذا النحو. ويتأكد هذا في حديث جامع الترمذي برقم 2317، وهذا يشمل تجنب مراقبة أحوال الآخرين باستمرار ومراقبة أفعالهم باهتمام. وهذا لا يؤدي إلا إلى التأسف على من رأى غفلة من الآخرين، وقد يؤدي إلى صفات مذمومة أخرى مثل الحسد أو الكفر بالله تعالى بعد رؤية نعمة الآخرين في الدنيا. وهذا بالطبع لا يشمل التعامل مع الناس وفقا لتعاليم الإسلام، مثل تحية الآخرين بالسلام الإسلامي. يجب على المسلم أن يمتنع عن السؤال عن أحوال الآخرين، ويجب أن يتجنب الاستماع إلى النميمة، لأن غالبها باطل ومعصية.
والمسلم المتدين يتجنب صحبة النمام والغيبة، فقد يكتسب عادات سيئة. وقد دل على ذلك حديث في صحيح البخاري رقم 2101، حيث شبه النبي صلى الله عليه وسلم صديق السوء بالحداد، فإذا لم يحتر فإن دخان عمله سيؤثر عليه بالتأكيد. إن المسلم الذي يريد أن يتقوى ينبغي له أن يتجنب مراقبة من يتصرف وكأنه خلق عبثا، وأن يتجنب الاستماع إلى من يجهل عواقب كلامه، وأن يتجنب مخالطة المتكاسلين دينيا، وأن يتجنب طلب الراحة من أهل الدنيا الماديين، في منال ما يتجنب هؤلاء للناس لما استطاع أن يطيع الله تعالى طاعة صحيحة. وينبغي للمسلم أن يتذكر ألا الشغل نفسه بهؤلاء للناس والأمور التافهة، فقد خلقوا وحدهم، أرسلوا إلى الدنيا وحدهم، ودخلوا إلى الدنيا وحدهم، وسموتون وحدهم، وازدخلون القبر وحدهم، وسألهم الملائكة في القبر وحدهم، وسبعثون من القبر وحدهم، وسيحاسبهم الله تعالى وحده. ومن يحفظ هذا في ذهنه لا يتدخل إلا في الأمور التي تعنيه. وينبغي للمسلم أن يحرص على صحبة الصالحين، فإنهم يتحلون بصفات مثل تجنب الأمور التي لا تعنيهم، وهذا يؤدي إلى اكتمال إيمانهم. والأمر الآخر الذي هو من باب تجنب ما لا يعني الإنسان هو عدم الاهتمام بنظرة الناس إليه، أي هل يحبه الآخرون أم لا؟ بل ينبغي للإنسان أن يهتم بحقيقة حاله التي يعلمها الله تعالى أكثر من أي شيء آخر. وينبغي له أن يسعى إلى إصلاح أي عيب بدلاً من الانخداع بمديح الآخرين الذي قد يؤدي إلى الكسل وحتى الكبر. كما أن هذا الموقف يجعل الإنسان يركز على إرضاء الناس بدلاً من إرضاء الله تعالى، مما يؤدي إلى النفاق والرياء وغير ذلك من الصفات المذمومة. وينبغي للإنسان أن يفهم مفهوماً بسيطاً، وهو أن أغلب الناس غير راضين عن الله تعالى، مع أنه أعطاهم نعماً لا تعد ولا تحصى، فكيف يرضون عن شخص آخر لم يعطهم في الواقع شيئاً؟ وهذا أحد الأسباب التي تجعل السعي وراء رضا الناس على رضا الله تعالى أمراً لا طائل منه، لأنه بعيد المنال. ولكي يسهل على المسلم أن يتبنى التقوى، ينبغي له أن يضع في اعتباره حقيقة مهمة: إن هذا العالم المادي هو موطن مؤقت سرعان ما يختفي وكأنه لم يكن موجوداً في المقام الأول. وهذا واضح تماماً إذا تأمل المرء مراحل حياته، فسوف يدرك أنه على الرغم من أنه قد أمضى سنوات في مكان ما مثل مدرسته الثانوية، إلا أنه بعد انتهائها بدا وكأنه لم يكن هناك إلا للحظة. حتى آثار التجربة تتلاشى أيضاً. الفصل 79 عن النازعات، الآية 46. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية منها أو ضحاها. في الواقع فإن الهدف الرئيسي للقرآن الكريم وأحاديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم هو تعليم هذا الدرس المهم للبشرية، حتى يلهمهم الاستعداد للآخرة من خلال أخذ ما يحتاجون إليه من العالم المادي. على سبيل المثال، أشار النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى هذا المبدأ المهم في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 2323. نصح بأن الدنيا مقارنة بالآخرة مثل قطرة مقارنة بمحيط لا نهاية له. لن يضحي الشخص العاقل بمحيط من أجل قطرة. ولهذا السبب نصح النبي محمد صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في صحيح البخاري رقم 6416 بأن يعيش الشخص في هذه الدنيا كما لو كان غريباً في بلد أجنبي أو مسافراً. وذلك لأن كلا النوعين من الناس يكرسان غالبية جهودهما للعودة إلى ديارهما بسلام، أي الآخرة. إن الإنسان الذي يتصرف على هذا النحو يقصر أمله في طول العمر في هذه الدنيا، لأنه يعلم أنه لن يبقى فيها إلا لحظة ولو عاش حتى بلغ سن الشيخوخة. وهذا يلهمه نحو جوانب التقوى التي تشمل المسارعة إلى فعل الصالحات، وللتوبة للصادق إن من ذنب به، والابتعاد عن العناصر للزائدة غير للضرورية في للدنيا من أجل الاستعداد لآخرتنا الأبدية. إن الأمل في طول العمر يسبب العكس، أي تأخير الأعمال الصالحة والتوبة الصادقة والاستعداد للآخرة من خلال الانشغال بتجميل الدنيا.
إن صاحب الموقف الصحيح يدرك أن الانشغالات والمشاكل الدنيوية هي في الحقيقة تشجيع من الله تعالى على ترك العناصر الزائدة غير الضرورية في الدنيا. إن هذه الدنيا دار مصاعب واختبارات، فلا ينبغي للإنسان أن يطلب ما لا يوجد فيها، ألا وهو الراحة والطمأنينة الحقيقية، وهذا في الحقيقة لا يوجد إلا في الأشياء المرتبطة بالله تعالى والآخرة. سورة الرعد الآية 28. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.